Portus Magnus معناتها اللي بكري كانوا يعيطوا la baie هذه Portus Magnus Grecs. Grand port, les Grecs, الميناء الكبير Portus Magnus. هذا le sigle تاع ARSO وهذه c'est le sigle تاع l'ESA. العلم تاع الجزائر. كاع الجوال نوب عليهم. ربي ينورك. سفيان سفيان. هذا trophée حنا نديروا الهديه، هذا ال trophée تاع ال club تاعنا l'ESA. الله يبارك. و même trophée ال Portus Magnus تاع la présidence. Donc رئيس البلديه، هذو الهدايا تاع رمزيه من عند رئيس البلديه وكرم الجمعيه تاعنا، يكرموا المدرب واللاعبين. كرم. Voilà, هذه تسمى انشئت création تاع le club c'est 2009 2008. حدث معاهم كنتم بداو في ال procédure 2009، كان عندهم جمعيه. تفضل. غادي نديكم اليوم.